أسود الله مني تحية يمور بها فلك وتحدو رواسم إليكم أسود الله مني تحية يمور بها فلك وتحدو رواسم إليكم صناديد الغبيراء مدحة لها في ذرى السبع الطباق دعائم إليكم ليوث الاستقامة مدحة لها في الكروبيين قدر مزاحم إليكم ليوث الاستقامة مدحة لها في الكروبيين قدر مزاحم أخذتم بأمر الله قلبا وقالبا وشاهدكم نصر من الله قائم وكافحتم عن عزة الدين خصمها فعزت وأس العز تلك الملاحم وقام لأبناء الحنيفة معقل بنته لهم تلك القنا والصوارم وقمتم بحكم القسط حتى تشعشعات بأنواره بيد الفلا والعواصم وصادرتم الأخطار في نصر ربكم وهانت عليكم في الجهاد العظائم ضمنتم قيام العدل لله حسبة فقام بحمد الله والجور راغم ذكرتم عهود الصالحين وأحدقات بوائق دهر نكرها متفاقم فآثرتم ما آثرت سنة الهدى وغيرتم بالسيف ما الله ناقم فآثرتم ما آثرت سنة الهدى وغيرتم بالسيف ما الله ناقم على الأمر بالمعروف والنهي منكم عن المنكر اشتدت لديكم شكائم عرتكم لأخذ الحق لله غيرة فآضت بفتح والثواب المغانم وقفتم وسيل الظلم طام وطالما بأضمائها باتت لنصر حوائم فباء بحمد الله بالخزي خاسئا لداهية تنقد منها الحيازم وأبتم وحد السيف بالعدل بارق يبشر أن الحتف للظلم داهم نعم ثبتت أقدامكم وقلوبكم فولت أمام الحق تلك المظالم وخابت أماني البغاة مهيضة وقامت على قرن الشقاق المآتم وأصبح سيف الله في كف دولة لها مدد من ذي الجلال وعاصم فما خام عنها غير نكس منافق كما قام فيها أروع النفس حازم وأصبح سلطان الشريعة ثابتا له عمد في تخته ودعائم على بيضة الإسلام قر أساسه وطائره فوق السماكين حائم وكانت عمان الجور ملء إهابها مجاهل غفلا ليس فيها معالم فأشرق نور الله في عرصاتها إلى أن أضاءت من سناها العوالم وكانت حميات الرجال تحزبات فأصبح كالعقد الشتيت العماعم وصار جهاد المعتدين مشاعرا يحج إليها المقسطون الأعاظم منظمة ألبابهم وسيوفهم ونياتهم والحق للكل ناظم
يؤلفهم إيمانهم واحتسابهم كمؤتلف الأمصار والدخل عالمون فجمعهم فرد وفردهم به غناء إذا كر اللهام الخضارم فجمعهم فرد وفردهم به غناء إذا كر اللهام الخضارم هنيئا لأهل الحق صدق انتصارهم ويقظتهم في الله والدهر نائم وفوا بوصايا الله في السخط والرضا كراما وأفعال الكرام كرائم فما حصروا في موقف الحق لمحة ولا وسعوا ما ضيقته المحارم ولا اختلبتهم زهرة العيش في الهوى ولا زينتهم في المخازي العمائم ولا حسدوا من نعمة الله ذرة.